تقول صوجك صوجك بس اموت وصوج ما احط بيك. الله يسلمك. صوجك بس اموت وصوج ما احط بيك، ويوصلني الحكيته وقوه متحمل. تقرب على حصابه وعاين الدخان، الخلايا البية محترقة ودمه موشل. صوجك بس اموت وصوج ما احط بيك، ويوصلني الحكيته وقوه متحمل. تقرب على حصابه وعاين الدخان، الخلايا البية محترقة ودمه موشل. واجيك تقل صوتك لا سمع الناس، وتحط بخاطر ومو شان اللي يفشل. اجي مثل النعاس وما اطلع صوت، فارس بالكمين حصان وما يصهل. اجيك تقل صوتك لا سمع الناس، وتحط بخاطري ومو شان اللي يفشل. اجي مثل النعاس وما اطلع صوت، فارس بالكمين حصان وما يصهل. اجي مثل النعاس وما اطلع صوت، فارس بالكمين حصان وما يصهل. كل ما اريد اعاتب قلبه بي يلوم، واقول له روح صبره حتى ما زعل. بعد هذا العمر، بعد هذا العمر مو مال اكلب بيك، ما يلوق المثل شخصيتي اللي توسل. بعد هذا العمر مو مال اكلب بيك، ما يلوق المثل شخصيتي اللي توسل. وانا العاطف ما شاف راحه وياك، تجي مثل البرق وياي مستعجل. الله يسلمكم، الله يحفظكم. انا العاطف ما شاف راحه وياك، تجي مثل البرق وياي مستعجل. من ايد الحطب طلع لسان النار، من ايد الحطب طلع لسان النار، وخشن خاطر الدخان من يفتل. ومن باب احترام الاسم ما خليه، اخاف من التلف مو كنت شايل غل. اسمك ما احطه بجدم بالمرسال، من يعطش الطير على البرك ينزل. اسمك ما احطه بجدم بالمرسال، من يعطش الطير على البرك ينزل. واسمعها تغثني ويبقى دمعي يهل. ناس تقول عيب وناس صاحت حل، الحكي بيناتكم يمكن وصلت الموت. الحكي بيناتكم يمكن وصلت الموت. وهاي اخر ايام وكل شي بيها يدل. ايش قضى المشتعل فانوصك المبيوك، دور بلي الهندس قبل لا يوشل. ايش قضى المشتعل، ايش قضى المشتعل فانوصك المبيوك، دور بلي الهندس قبل لا يوشل. واذا داسوا ببطنك حكي الناس يهون، من تنداس بطنه الهاون يهلهل. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك.